يعني هاد ال reels رح يزعلوا مني كتير صبايا منه، بس صار لازم لكم انه حلي عنه شوي. ماشي. اليوم البنت بتعتقد كل ما كانت هيك كتير عفوية مع الشب معناتها أنا رح أكسب قلبه، رح ضل بباله، رح يحطني على راسه. العفوية حلوة بس ما في داعي. أنا إذا رحت أعمل أظافيري له حبيبي اختار أحمر ولا أبيض، إذا رحت اشتري عصير حبيبي اشتري عصير أناناس ولا عصير تفاح، إذا رحت اشتري قطعة ثياب بفتح معه live قل له حبيبي لابقتي لي هي ولا مو لابقتي لي، اختار هذا الفستان ولا اختار هذا الفستان. شو بك؟ اهدي شوي، اهدي شوي يا حبيبتي، طولي بالك. يعني ما له علاقة الحب وال انسجام بين الطرفين بهي التصرفات الصبيانية المودنة اللي بتدل انك انت دالقة حالك وقاتلة حالك. ما عم تتهدي، اهدي شوي، خدي نفس عميق، ما في داعي. الرجل شريك حياتك يعرف كل تفاصيل بيومك، هذا اسمه نوع من انه انا متبعة عليك، متكلة عليك بأي قرار بحياتي. اهدي شوي، فكري شوي. كل انسان له اختياراته، وله الشغلات اللي بيحبها وله الشغلات اللي ما بيحبها. اذا انا بحب عصير الاناناس مو لازم حبيبي.